اللهم انصر المظلومين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم أعنهم في غزة. اللهم انصرهم. اللهم إنك أنت الله القوي المتين. انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. اللهم انصرهم أينما كانوا يا قوي يا عزيز يا جبار السماوات والأراضين، يا صاحب كل نجوى ويا منتهى كل